السلام عليكم البنات، كيف دايرين؟ كي داير الاحوال ديالكم؟ سمحوا لي غبرت عليكم بزاف. راني عارفه راني مقصره، ولكن غادي تعذروني مع والدي، راهم عندي وراك عارفين خصني نعطيهم حتى هما الوقت ديالهم ونخرجهم وندورهم شويه. وبعدا بغيت نجيب لكم هاد الفلوق. هادي شحال ما مشيت لواحد الشوبينغ جاي في شارلوروا سميتو غيف غوش. فيه اللي كيعجبني فيه صراحة، فيه بريمارك كبيرة بزاف، بعدا كتلقاي لو شوا لا من الحوايج ديال الدراري الصغار ولا من الحوايج ديال النساء. وقلت ندوركم معايا وتشوفوا معايا الجديد. دخلت بعدا هنايا الاشي، قلت بعدا نشوف الجديد شنو كاين. ويبان لي لا بلوبار ديال لي ماغازا راهم دايرين هاد لي موتيف زبغي، وهاد لي جوب لي الصراحه حمقوني بزاف بليسي. كانوا خرجوا في راس العام في زهره طوال، ومين مشيت لقيتهم طاروا بهم ودابا راهم يجيبوا غير القصار صراحه كيجيو فنين في اللبسه. ويبان لي لي كولور اللي راهم لا طوندونس دابا الموطار والكاكي، ولا عاوتاني الكاكي. سبحان الله، كان الكاكي العام اللي فات ودابا راه هاد العام. وهذا لي موتيف نتاع زبغي هادو هما اللي بانوا لي بزاف. وهاد عاوتاني هادو اللي مخطين، عاوتاني لي كولور صيفيين، بحال دوك لي ستيل عاوتاني نتاع لي سالوبيت، ماشي لي سالوبيت باردون، لي كومبينيزون. مع دوك لي كومبينيزون اما دي بونطالون شارلي يعني دوك لي لارج، ولا لي بونطالون لي دروا. هادو هما اللي بان لي راهم كاملين ميم اش ام سيا وبريمارك. هادو بعدا هادو هما اللي كندخلهم بزاف هاد لي ماغازان، حيت وزاغا حتى هما. يعني هما اللي كان نعرف يعني كيما يقولوا كنعرف لي موديل ديالهم. لي غوب ايوا كيما يقولوا اراب الرعي. لي غوب ولي شوميز هاد المره بعدا في بريمارك جابوا الصراحه لي شوميز طوال زعما بالنسبه للمحتجب، بالنسبه حنا بعدا المحتجبات زعما تلقاي لو شوا. وبنادم يبغي باش يبدل بعدا سورتو واحد الا مشى بعدا المغرب ولا في هاد الحاره يبغي بنادم يبدل كل مره يبدل في الحويجات. انا ما خديتش الحوايج بزاف صراحه، ما كنبغيش نشري حوايج ديال الصيف تا نكون باغيه نسافر المغرب ولا نسافر شي بلاصه هكا اللي تكون بعدا سخونه، عاد نشري هكا حويجات. لحقاش ما غاديش نستغلهم هنا. راكو عارفين الجو نتاع الاوروب، ها مرة الشتاء، ها البرد، ها شويه الشمس، يعني ما غاديش تستغليهم بزاف. وهاد الوقيته ديال هاد الوقيته نتاع لي ماغازان كيدخلوا غير الحوايج الاكثريه حوايج ديال الصيف، يعني عندك لو طون. وبعدا هاد النهار اللي مشيت له كانوا دايرين واحد لابارتي حويجات منقصين الاثمنه. عارفون حوايج نتاع المشتا، بحال لي كاشكول، دوك الطريبشات، بحال صنيدلات، يعني هكا مصبيبطات هكا نتاع اللي زعما صافي بغاو اللي كيديوهم. ففي السيا كانوا دايرين بزاف الحوايج. بريمارك راكم عارفين بريمارك ما كيديروش، لحقاش اصلا الاثمنه ديالهم رخاص بزاف. ايوا قلت بعدا في كل ماغازان بعدا اللي دخلت له بغيت ندوركم شويه بعدا هكا، حتى اللي ما خرجتش بعدا وتكون محتاجه شي حاجه ولا تشوف بعدا تاخد فكره. ونخليكم مع الفيديو، فرجه ممتعه.
وهنايا دخلت البريمار وكما قلت لكم اللي راه لا طوندونس هما لي موتيف نتاع اسبيراسيون فيرساتشي اللي كيكون فيها لي موتيف بحال سنيسلات كيكون داخل فيها داك الموتيف نتاع زيبغي بحال هذا الموديل عاوتاني اللي فيه دوك الموطارد المارون فلوري ميم لي موتيف بزاف. هذا هو اللي راه لا طوندونس. ميم جاو في لي شوميز لي دوك لي روب لي توال ميم دوك لي كيمونو اللي كيكونوا ستيل ديالهم بحال دي جيلي بلي مونش شوف سوري وكيكونوا محلولين بحال داك لي ستيل نتاع العباءات نتاع الاماراتيين كيكونوا محلولين كيلبسوا تحتهم لي بونطالون مع اون شوميز. ايوا هذا هو ستيل اللي راه خرج عاوتاني. كانوا ديجا خرجوا العام اللي فات وخرجوا عاوتاني هذا العام. وعاوتاني جابوا بريمارك كيما قلت لكم داك لو ستيل نتاع دي كومبينيزون كيكونوا مع دي بونطالون شارلي طوال طالعين بحال طالعين بحال لاصقه اون شوميز بلي مونش اولا خرج عاوتاني معاهم دي بونطالون ماشي بونطالون نقول دي بونطالون كورت مع الفوق هكا سون مونش يعني لو او اللي لاصق فيه سون مونش. وكاين اللي عاوتاني خرج فيه غير السميطات. خرجوا عاوتاني لي بونطالون اللي قلت لكم فيهم الخطين. خرج عاوتاني لي فلوري. المهم واش راني نقول لكم هذا العام كل شيء راه طوندونس يعني ماشي كيما يقولوا غير حاجه وصافي. كاين لي موتيف كاين الغيي فلوري لي كولور بزاف. عاوتاني هاد الحزازم ديال نتاع غوتشي اللي خرجت هاد العام بزاف كتجي مع لي غوب فنين ميم مع لي بول اللي كانوا خرجوا ديال الكوتون اللي كيكونوا طوال كديريهم باش كتكاسي داك لا سامبليسيتي نتاع البول وكيجي فيها واحد لو شارم زوين ميم مع اون شوميز. يعني عندك لو شوا في لي سانتور ولا بحال ان اكسسوار كتكاسي داك لا سامبل نتاع اللبسه وصافي. وبغيت هكا ندير لكم دويره في كل بلاصه لي زاكسسوار لي ماسك لي صوندال لي شوسور ميم حوايج نتاع الرجال ما نسيناهمش حتى هما تاخذوا فكره هكا تكونوا عارفين شنو كاين في السوق. وبغيت كما يقولوا حنايا ناخذ لكم كل حديقه ورده باش هكا تكونوا عارفين شنو كاين كامل في بريمارك. ميم حتى مشيت حتى البلاصه نتاع الدراري الصغار راكو عارفين اللي راهم متبعيني من البدايه هو انني عندي بنيته الوغ ضروري خاصني ندور دويره في بلاصه نتاع الدراري الصغار. وصراحه جابوا حويجات فنين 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 بزاف نتاع لي غوب نتاع البنيتات الصغار صراحه ما الحوايج نتاع الصغار كيعجبوني بزاف وما تخايش تبقاي غير تشري ولكن انا ما شريتش هاد المره بزاف ما شريتش حيت كيما قلت لكم انايا حتى حوايج ديال الصيف ما نبغيش نكثر بهم حتى نكون باغيه نسافر ولا من يدخل نعرف ان الجو صافي سخون وهذه عاد ونشري ما نبغيش نشري قبل. شوفوا هاد لي غوب نتاع البنيتات الصغار فنين كاين حتى الكبار ماشي خي انايا كنمشي الجهه نتاع البنيتات الصغار. هادو يصلحوا هادوك لي غوب البلون لي سومو يصلحوا للخروج ويصلحوا حتى لهكا المناسبات كيجيو بحال دي غوب دو سواري كيجيو صراحه لبسات فيهم فنين. وبريمارك راكو عارفين يعني ما فيهاش حوايج كاليتي
يعني انت وزهرك. بعض المرات الحاجه كتصدق لك، وبعض المرات لا بليبار بحال شي حوايج. انا بالنسبه لي حوايج جربت الحوايج تحتيين ما كيصدقوش، لي سوفيتمون داكشي اللي يعني ما كيصدقوش. انت وزهرك. وانا اللي كتعجبني بزاف صدق للدراري الصغار. ايوا راكو عارفين الوليدات يوسخوا يقطعوا، اللهم تشيلهم بحال هاد الحويجات رخاص كما يقولوا يوسخوهم ولا يقطعوهم وتبدلي لهم شحال من مره، حسنا ماشي لهم حاجه غاليه وفي التالي تضيع ولا يعني كما يقولوا سورتو في الدار. بعدا بيجامات هاد الحوايج من يبغيوها كيخرجوا يلعبوا بعدا في الجريده. وهنايا كملت لي الدويره ديالي ومشينا نديرو معالجه كاينه شويه باش نقدروا نوليو عاوتاني نكملوا الدوره ديالنا. هاد المره حلو في غيب كوش هاد لا مارك نتاع لا كلاص نتاع الترك، يبان لي عاد حلو جديد، يبان لي داكشي عندهم زوين، ولكن صراحه انا ما ذقتش. هنايا كانوا دايرين لي زاكسيسوار، كانوا دايرين لهم بروموسيون سوايع لي كورميت، يبان لي لي بري ديالهم صافي. بحال هاد الساعه لقيتها كان دايرين لها 60 اورو هاد الارجونتي، ميم كانوا دايرين حتى وحده في البرونز حتى هي الميم بري، بلي حويجات مزيانين. وهنايا كنا دخلنا هاد المغازان تاع موا، هادي جربتها بزاف، يعني عندهم حويجات كاليتي. اللي تفاجأت هو ان من العام اللي فات انا كنلقاهم دايرين ليكيداسيون توتال و50%. ولكن صراحه جربت لي زاكسيسوار ديالهم زوينين، جربت لي ساك ديالهم، لي شال، زعما صراحه زوينين. ميم حتى الوالده كانت جات عندي العام اللي فات، كانت خدات عليهم حتى هي الساك، حتى هي صدق لها زوين. عندهم يعني ما يتشرى صافا، كيجيبوا كل مره كيجيبوا حاجه. ولكن الاكثريه كتلقى عندهم لي زاكسيسوار ولا ساك، كيجيبوا لي بتي شال، يجيبوا ميم لي شوسور صافا يعني عندك كيما تاخديهم. ولكن وحتى لي بري ديالهم مزيانين. هنا كنا دخلنا جو بونس دخلنا لزارا ما لقيتش لو شوا بزاف، غير ضربت دويره ما خديت عليهم والو. انا مشيت غير كنقلب غير ديك الجيب بليسي اللي هبلتني، ما لقيتش والو. انا دابا هاد المره قالك جابوا لي بونطالون بليسي، يعني ملي كتشوفوها كاين كتعرفي بلي راها على مود. وجابوا حتى هما لا ميم شوز، حتى هما جابوا دوك لي شوميز اللي قلت لكم ليسبيراسيون تاع فيرزاتشي، جابوا لي كولور كيما قلت لكم الموتارد كاكي صافا. يعني ما انا ما لقيتش شي حاجه زعما صراحه اللي تعجبني بزاف. وغير ديك لا شوميز اللي قلت لكم ليسبيراسيون فيرساتشي، مالوغوزمون ما لقيتش لا طاي ديالي. عجبتني حتى هي، فيها لو روز ودوك الموتيف نتاع السنيسلات. مكازان تاع برشكا، سبحان الله انا كنشوفو غير من برا. مره واحده يمكن اللي دخلت له مع واحده صاحبتي، سبحان الله لي ماغازان اللي ما كنشريش عليهم، ما كنعرفش لي موديل ديالهم، ما كنزعمش ندخل لهم، ما عرفتش علاش. بحال زاغا ولا اشيم ولا سيا ولا بريما، يعني كندخل لهم حيت كنعرف لي موديل ديالهم وكنرتاح لهم. شي حوايج شي وحدين كنشوفهم غير من برا نرجع لهم غير برا كنقول لهم سلام وصافي.
هذا مكازان تاع سيا. حاجه اللي ما كتعجبني الصراحه في مكازان تاع سيا قوه الحوايج، ما عندكش واحد لاسباس باش غادي تشوفي لي موديل. بحال زارا صراحه كيبان لك فين تمشي نيشان، ميسيه مكطرين بزاف الحوايج، كتلفي وما كيكونش عندك واحد لاسباس باش انك تختاري على خاطرك اولا تشوفي لي موديل اللي بغيتي، يعني كتلف بزاف. ما صراحه ما خديتش عليهم بزاف، خديت عليهم يعني يمكن غير بول. الوالده خدات شي حوايج باش تاخذهم كادو حيت غادي تمشي ان شاء الله هي الوالده هاد السيمانه. الوغ بعدا خرجتهم باش هكذا ياخذوا شي حويجات عارفه يبغيو يفرحوا العائله. وهنا دخلت للدار وبغيت نشارككم الحويجات اللي شريت. هاد لاغوب لبنتي جايه مطروزه في التول، عجبني الديسان ديالها والموديل ديالها زوين. وخديت لها واحد طابليي، هذه استعملتها ديجا تما ملي مشينا للريستورون، ما لقيت لهاش طابليي نسيتها. هذه ديال الجلد زوينه بعدا تميت بغيت تاكل راسها. هذه فوطه نتاع الراس، ديجا شريت وحدين بحالهم في اكسيون تقولي زوينين وبغيت نجرب حتى هادو واش يمسحوا مزيان. وخديت هاد القشرات هادو فنين مع الصبابط كيلصقوا ما كيتقلعوش دغيا. هاد الكلوس عاوتاني مات حتى هو زوين، مجربينه بزاف البنات، بغيت حتى انا ناخذ ونجربه. وخديت هاد كومبينيزون كانت وصاتني لوستي كانت بغاتو، خديته لهذا كومبينيزون بونطالون لارج وجاي كورت السروال ماشيش طويل بزاف. بحال هذا الموديل بالنسبه للمحتجبات وحتى تقدر تلبس معاه لي بوتين وتلبس داك ستين تاع الكيمونو اللي كيجي من الفوق، يجي دوك اللي كيكونوا فيهم لي مونش، يكون سامبل لحقاش ديجا هاد الكومبينيزون فيه الخطوط، يعني اي حاجه كتكون فيها لي موتيف لتحت واحد يدير من الفوق حاجه سامبل باش هكا يكاسي داك باش ما يجيش ترو شارجي اللبسه. وهادو دي سانتور خديتهم، عندي واحد لا غوب بغيت نديرها مع هاد لا سانتور، هما دايرين جوج 4 اورو يعني مزيانه. وخديت هاد لا شوميز لا كولور كريمي، جايه حتى هي ستيل ديالها شوف سوري، جاي دوك تحت الباط كتجي بحال اللي عريضه ودومي مونش، بغيت نديرها تحت هكا نلبس معها فوقها اون غوب. هاد البول عاوتاني عجبني كوتون، خديته من سيا كانوا دايرين بروموسيون، خديته جو بونس 5 اورو حيت ما رابيل ولكن جو بونس 5 اورو. في هاد الموتيف تاع الدونتيل ويجي ستيل ديالو سبور واحد شويه يهرس الكلاسيك. وهاد لا غوب ماما خداتها عاوتاني مسيه، خداتهم كوم دي كادو باش تديهم ان شاء الله معاها. وشنو عاوتاني جو بونس وخديت واحد واحد هادو لي شال اوسي عاوتاني خداتهم ماما دي كادو، جو بونس خداتهم من ام كانوا يديروا 10 اورو، خدات جوج. وشنو عاوتاني وواحد لي بوند، هادوك لي بوند هما دايرهم تاع الشعر، خديتهم من موا، عجبوني هادو نديرهم انايا فوق الفولار كوم ان اكسسوار. من يكون هكا شي فولار سامبل ولا واحد يكاسي ديك لا سامبليسيتي، واحد يدير هذاك لو بتي تروك هكا باش كاي شويه. وهذيك لا بوند عاوتاني حتى هي خديتها ديال الشعر. وهادو جاو حويجاتني جاوني من ويش، كنت ديجا كومونديتهم. هاد لي فولار بعدا اللي كاينين بزاف شهم بزاف في السوق، ولكن انايا خديتهم من ويش حيت كان كوموندي عليهم بزاف وعجبني حتى التيسو ديالهم جربته فن. هذا عاوتاني خديت عاوتاني حتى هو من ويش، خديت هذا كلي ديال التليفون بحال اليو اس بي، جهه ديال التليفون وجهه اللي تديريه في البيسي، حيت البروبليم ديال التليفون ايفون ما كيهزش لا كارت ميموار، وانا التليفون عندي يعمر بزاف. الوغ لقيت هاد الفكره مزيانه براتيك. اللي بغى شي معلومات على هاد لو سيت ولا هاد الشيء اللي خديته غادي نخلي لكم في صندوق الوصف كاع المعلومات. وحتى الا بغيتوا تشريو شي حاجه تقدروا تستعملوا لو كود اللي كنحطوا لكم انايا ينقصوا لكم 50%. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو، نكون خفيفه ظريفه على قلوبكم. تهلاو ليا فراسكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.